الخوت، السلام عليكم. كنتمنى يكون كل شيء بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نتكلموا فيه ان شاء الله على العقود الموسميه ديال سنه 2019 وحتى الطلبات ديال العقود ديال 2018. اذا الاخوان فعلا خبر مفرح وصار جدا وكيستحق النشر. خليكم معايا الاخوان وما تمشيو فين. يا الغربة صعيدة تتم تخليك وحدك يتم يتلف رايك وتندم والعيشة تمرار. يا التوب قاعد تضل تخدم راسك يحبس غير تخمم المورا اللي تحت تفشل بالهم عذابك كبار. يا الغربة صعيدة تتم تخليك وحدك يتم يتلف رايك وتندم والعيشة تمرار. يا التوب قاعد تضل تخدم راسك يحبس غير تخمم المورا اللي تحت تفشل بالهم عذابك كبار بلا نوعرة. اذا الاخوان كيف ما قلت قبل بالفعل خبر مفرح وصار بزاف، وهذه حقيقه بالنسبه للناس اللي باغيين يستافدوا من العقود الموسميه والناس اللي دافعين في 2018 ومازال كيتسناو تخرج ليهم. لهذا الخوت انا كنبشرهم بانه باقي امل كبير وكبير بزاف، حيث كيف ما كيعرف الجميع ان سالفيني وقع على اكثر من 30 الف عقد عمل موسمي، وبقاو بزاف ديال الناس كيتسائلوا واش فعلا غادي يكونوا ولا ما غاديش يكونوا. وهاد القضيه فعلا الخوت حتى واحد ما عارف يجاوب عليها، لان الحكومه الايطاليه من بعد ما صرح سالفيني بهاد العقود ما بقاوش عطاو راس الخيط ولا شي خبر زعما اللي الواحد يقدر يعرف الجديد في هاد العقود اللي كان صرح بها سالفيني وقال بانه وقع عليها، وحتى واحد ما عارف فعلا واش غادي يكونوا ولا لا. وهذا هو الموضوع ديالنا الاخوان والمفرح، لان لاكول ديريتي اللي هي اكبر رابطه كتمثل الزراعه والفلاحه بايطاليا، وكذلك هي اكبر منظمه زراعيه بايطاليا، ومشارك فيها أكثر من 60 ألف، أكثر من مليون عفوا و60 ألف عضو، من بينهم مهندسين زراعيين وخريجين من الكلية ديال الحقوق من شركات لتربية المواشي والقطاع الفلاحي برئاسة إيترو برنارديني. وهنا كما قلت لكم الإخوان كل ديراتي عنده واحد اليد ثقيلة هنا في إيطاليا. وفعلا خبر صار بعد ما تدخلت هذه المنظمة بخصوص هذه العقود الموسمية، وهذا هو الرئيس الإخوان إيتوري برانديني. إذن الإخوان كما كنشوفوا العنوان ديال هاد الجريدة الرسمية اللي هي جريدة صريحة وصريحة بزاف، اللي هو نداء للحكومة، وكي جا العنوان لا كول ديريتي كي دي سبلوكاري il decreto flussi 2019. اذا هذه المنظمه الخوت كطالب باش يكونوا هاد العقود الموسميه في اقرب وقت، حيت الحراره كما جانا في العنوان الكالدو انتيشيباتو، حيت الحراره الاخوان عجلت كما جا في هاد الموقع، عجلت بالسرعه في النضج ديال الخضار والفواكه، وخاص اليد العامله المتخصصه في الجني خاصها تجيب باسرع وقت، والا غادي تسبوا في ضياع المنتوجات وبالخصوص في الكامبي ديال نورد. كيف ما كنشوفوا هنا الاخوان ريسكي سوبراتوتو ني كامبي ديال نورد. اذا الاخوان هذه المنظمه اللي شرحت لكم كطالب في اسرع وقت، وهذا خبر مفرح لان هذه المنظمه عرفت ان هذه العقود تاخرت بزاف ودخلت على الخط. اذا فعلا مادام دخلت هذه المنظمه الا وايطاليا الخوت تعاني من اليد العامله، وغادي تعاني اكثر الى الحكومه كانت سبب في ضياع المنتوجات الفلاحيه. وهنا الخوت كيف ما كنشوفوا هنا المنظمه ديال الكول ديريتي تطالب وبشده باش يكون كذلك هاد العقود الموسميه تخرج بسرعه. وفعلا الخبر مفرح كما قلت لكم، لان هاد المنظمه لا يرفض لها طلب. وكنشوفوا ثاني هنا الاخوان المناطق اللي تشكاو من نقص في اليد العامله هي الجهه ديال الفيرونيزي اللي كطالب بالعمال اللي جان الفراغو للتوت، ومنطقه ترينتينو اللي كطالب بجني التفاح،
وحتى منطقة البيمونتي باغاهم للعناب، وحتى منطقة لومباردية. هنا زعما اليد العاملة ايطاليا مادام دخلت هاد المنظمة، والا كاين واحد الازمة في اليد العاملة، وهذه حقيقة الاخوان، وهذا راه ماشي كذوب، هذا موقع مزيان. اذا الخوت ما غادي يكون على خير ان شاء الله وفي اقرب وقت. وهادو هما المناطق القوية في المنتوج الفلاحي في ايطاليا، وهي اللي كتطالب بهاد العقود الموسمية وفي اسرع وقت ممكن. اذا الخوت اللي عنده شي واحد في ايطاليا يدفع ليه عقد عمل، فهادو هما احسن المناطق. مثلا في الجهه ديال ايميليا رومانيا، هنا فين يكون حسن لو الواحد يدفع لك كونطرا اللي عنده شي واحد هنا بهاد الجهه، لحد باقي الخوت شويه ديال الوقت، يصيفط ليه الفوتوكوبي ديال الباسبور، والدفع راه غير ب15 ديال الاورو، والله يسهل على الجميع. وهنا الاخوان كيف ما قلت، اصحاب العقود ديال 2018 الناس اللي دفعوا، راه كاين امل وامل كبير بزاف باش يستافدوا، وامل كبير باش يسبقوا منهم البعض. ولكن الاخوان كيبقى دائما على حساب المناطق اللي هدرت عليها من قبل، وعلى حساب حتى المشغل. مثلا المشغل اللي عنده بارتي تايفا ومخلص قوانين ديالو، وبزاف الامور كيتطلب هذا القانون ديال الكونترات ديال ستاجونال، كيف ما شرحت الاخوان في واحد الفيديو قبل، بان الباترون خاص يكون على الاقل عنده واحد المدخول سنوي ديال اقل شيء 30,000 حتى ل 40,000 اورو سنويا. اذا الخوت اللي عنده امل كبير بزاف هو اللي دفع في الجهات اللي قلت قبل، بحال ايميليا رومانيا والمناطق اللي كنت قلت قبل. غير المشكل الوحيد اللي كاين، راه كاينين بزاف ديال الدول كانت دافعه من غير المغرب والجزائر وتونس ومصر، كانوا اكثر من 24 دوله بحال الهند مثلا، كيف ما كنشوفوا هنايا هاد الدول كاملين، مثلا سريلانكا، الكوت ديفوار وبزاف، وكل شي دافع في العدد اللي خصو العقود الموسميه، حيت ماشي 30,000 ولا 40,000 كامله مثلا اللي كيقول مثلا بحال 30,000 اللي سينا على سالفيني، راه ماشي كل الخصوص عقود موسميه، ولكن كاينه واحد النسبه كتكون نسبه اكبر هي اللي كيعطيوها لهاد العقود الموسميه. اذا الخوت هو فعلا خبر مفرح، وخرج البارح كما كنشوفوا هنايا، البارح 5 مارس 2019 بعد ما تدخلت منظمه الكولديريتي. اذا خبر مفرح الاخوان، كما كنشوفوا هنا 5 مارس 2019 خرج في العشيه تقريبا مع الربعه الا ربع تقريبا. والحكومه الاخوان ما تقدرش تتعطل ولا تتاخر على حسب التجربه المتواضعه ديالي. وما تنساوش الخوت تفعلوا الجرس باش تتوصلوا وتعرفوا الوقت بالضبط ديال انطلاقه هذه العقود ان شاء الله، اللي قريبه وقريبه بزاف. وان شاء الله قناتكم قناه مهاجر غتكون في الموعد بالخبر المفرح والعاجل، وكونوا ديما في الموعد، والله يدير لي فيها الخير، والخير فيما اختاره الله بطبيعه الحال. المهم اللي باغي يدفع يتوكل على الله، واللي دافع ما يفقدش الامل، والله يسهل على الجميع. وبهذا الاخوان وصلنا لنهايه هذا الفيديو، وتهلاو في روسكم، واللي عنده شي سؤال ما يترددش. ولا عجبكم الفيديو ما تنسوش تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وما تنسوش الاعجاب والاشتراك، وشكرا. والى فيديو اخر ان شاء الله، واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. شوفك انا اول ما ندوب سبلي عمري ونبغي الرنجيد، من عشقك انا جامي نتوب، راني صابرة ونقرا غير فيك. كي نشوفك انا والله